السلام عليكم، وياكم برنامج الطايح رايح ملاعيب. ليش ملاعيب؟ لان احنا حنختص بهذا البرنامج اسئلة واجوبه وتحديات وتخمين. شباب، قبل ما نبدي فقرة الملاعيب مال الطايح رايح، عندنا من اصعب الحكام ورا الكاميرا زيد لوبو وعمار. شباب، اول فقره راح تصير نزل التشكيله. نهائي دوري الابطال. شنو السالفة؟ 2011 بين مانشستر يونايتد عرفت، قلت لك. وبرشلونه. قلت لك. ابدي مهيمن. جيجز. انيستا. روني. تشافي. ميسي. بوسكيس. فيا. روني. قال روني. روني قال. قال مهيمن غلط، هاي واحد. يعني اذا ما يص... اي غلط. ما غلط. يصير قال. ترجع. بس okay. انا اقول. اي. okay. زين، بيدرو. فان دير سار. ريو فرديناند. صح. coach مال برشلونه شو اسمه كان؟ فالديز. صح. فيديتش. صح. فيديتش. ماكسويل. غلط، بعد لك اجابه علاوي تخسر. فيدي بويول. غلط، احتياط كان. ايابه. ماسكرانو. صح. بيكي. صح. داني الفيش. صح. ناني. غلط. ايابه. تكيمنا قلنا ابيدال. صح، خلصوا برشلونه. زين، سكولز. غلط، احتياط، علاوي فاز. لا يفوز. بالكذب بالكذب. هو منو كان كاري؟ بقى عندك بار جي سونغ. انا اللي تكوكي. وفابيو بيريرا البرازيلي. إيه، فالنسيا. وباتريس افرا. ايوه، فالنسيا. وفالنسيا. كوكي سكول كان أصلاً. احتياط وبويول كان احتياط، ماسكيرانو بمكان. انت قبل ما نبدا نصور حكيت على ماسكرانو إيه. إيه. ما ادري بيه 11 اساسي، يلا. تمام. يعني هاي 1-0 العلاوي. هسه 1-0 العلاوي. بيها منتخبات؟ هسه هاي منتخب. ايطاليا وفرنسا. هسه التشكيلة الثانيه. زين. نهائي يورو 2020، انجلترا ضد ايطاليا. ايه. ابدي علاوي. هاري كين. بيكفورد. وولكر. دوناروما. ستونز. جورجينيو. صح. موسكين. مويسكين. غلط. تريبيه. صح. 2020 مو قلنا؟ اي. راشفورد. غلط. ساكا. غلط. كل واحد ايش صار عنده زيد؟ 2-1. 2-1. زين، ايطاليا، باريلا. صح. بيلينغهام. غلط، وين بلينغهام ب 2000؟ 2-2. شو قد لو تشاقه. يعني كل واحد. اي، 2-2، اخر نقطة. دوناروما. قال ايه. صعبة. عاشتيكم على المعلومات الجايفه. هي بس انجلترا ايطاليا ما تجيب منها. صعبة. أنا ما اتذكر. صعبة. معروفين. انا ايش قلت له؟ قلت له ايطاليا ولا الارجنتين؟ هذا كاس السوبر صار مدري شنو. بس هاي اللي قال المفروض اقول لاعب مكاني، عندي وقت 10 ثواني. خلصت مالتك انت وحده غلسنا عليها. باريلا، انت خلصان الوقت. خلصان الوقت مال باريلا، بس مشينا لك اياها. شباب، اخر تشكيله، اللي يفوز هو يحسم هاي الفقرة كاملة. زين. تمام، جاهزين؟ نعم. لا. نهائي كاس العالم 2014، المانيا ضد الارجنتين. ابدي مهيمن. مولر. صح. ميسي. صح. نوير. صح. ماسكرانو. صح. روميرو. صح. روميرو. المانيا مو قلنا؟ هي. كلوزي. صح. اقول. صح. والله ضيع الموضوع. دراكسلر. غلط. شورلي. غلط. ايوه. 1-1، يلا. روخو مدافع صح. الارجنتين. كونيا. غلط. 2-1. 2-1، زين. دير بالك مهيمن. قلت يوم شو اسمه كان الارجنتين؟ خلاص الوقت شنو هاي؟ بعد 15 اصبر. ثانية، 15 ثانية. بيلقي وسط. صح، هو مو غير اسم، بس حمشي لك اياها. بيلا ما شو اسمه. ايه. okay. فزت خوي. لا لا، المانيا كروز. صح. يلا، انت مو ارجنتيني؟ من ارجنتينا. مو ب 2014 روديجر. روديجر ب 2014. غلط. ناشئين. اثنين كل، بقت كل واحد. اي، اخر. آخر شيء. ايش كم لاعب بقالنا زين؟ خير من الله، خاصة زين. الارجنتين. تاليافيكو. لا. غلط، فاز علاوي. كيسري. فاز علاوي. هاينزي يمكن. زباليتا. زباليتا. لا. اول جولة انت فزت فيها. لا. سامي خضيره وزير مثل المطي. نسيتهم كلهم. لا. لكان بيتزي. كلهم نسيتهم. يا عوف ارجنتين، المانيا. هسه. الجوتشي، شو اسمه الجوتشي؟ روميرو، قلت روميرو. له تقوله ودا غمز. اقدر احكي. round 1. من دا يفكر بروميرو ذولا، قلت يلا هسه اقول ورا اوزيل ورا خضيره، كان اصفن. شباب، هسه الفقرة الثانية اللي هي منو اني. اول لاعب. نصير نتناقش بيناتنا. إيه. اني لعبت بالدوري الانجليزي والاسباني. منو اني؟ دوري انجليزي واسباني، فكر على كيف من 16 انجليزي واسباني. اي، هم ثاني من هواي لعبوا انت خلصت إنجليزي. 30 ثانية، بكيفك تطلع قوانين. زين، قبل راح تجاوبه قبل. مو هم اذا تفكرنا غير تحط لك لاعب. 10 ثواني. لا نعرف مهاجم، لا نعرف وسط، لا نعرف دفاع، لا نعرف جولتش، يا المشكلة. انا عرفت لي واحد، ايه okay، سؤال ثاني اعطينا والله. تمام، ال hint الثاني. انا حققت مع منتخب بلدي امم اوروبا. ديفيد سيلفا. غلط، عندك باقي لك 20 ثانية. أمم أوروبا تقدر ماكو يا سنة؟ تفكر بيها، لا. ماكو يا سنة. اجى واحد ببالي واسمه قريب على اسمي، بس بعدين. انت تسمع ال hint الثالث، انا ما يصير اجاوب، بس اسمع. شبارك العدان ليش؟ شباب. هادي وراكز. ال hint الثالث. إيه. انا لعبت موسم واحد بالدوري الاماراتي. لعبت موسم واحد بالدوري الاماراتي ولاعب بالدوري الانجليزي والدوري الاسباني وماخذ امم اوروبا. عن الدول العربية تراب. شباب. هسه لنا اثنين. ال hint الرابع لكم اثنينكم. انا سجلت هدف الحسم بدور ال 16 بامم اوروبا اللي اخذها بلدي، وصنعت الهدف بنصف نهائي. سجل بال 16. سجل هدف الحسم بدور ال 16 وصنع هدف بنصف النهائي. okay، المشكلة ما تدري يا بطوله يا موسم. ماكو اعتراضات. انا جو اثنين ببالي، بس واحد حافظ اسمه والثاني ما حافظه. ال hint الخامس. ايه. هدفي اخذ اجمل هدف بكاس العالم 2018 بروسيا. 2018، الجول مالته احلى جول. احلى جول 2018. زين، هو اسباني منتهي منه. ايه. بس ايش قد قوي. بس شو اسمه؟ لان اسبانيا شو اسمه؟ ما انجلترا ما اخذت يورو صار. ما صعد نص. شباب، خلصت الخمس hint ات، يعني ما شاء الله عليكم، ما شاء الله. اسئلة وزاريخ ولا. راح انطيكم hint سادس، هذا لازم تعرفوه. زين. وهم عندكم 30 ثانيه، ما لا، جبتوه هاي بعد ما اعرف، حتى مو تعادل، والله عيب عليكم. زين. اني مشهور بتسديدي للكره. يشوت قوي واسباني، من وين؟ من قال اسباني؟ اصبر انت. تسديدي للكرة؟ اني مشهور بتسديدي للكره. تريبير. لا، 15 ثانية بقت. سانتي كازورلا. غلط، اخر اجابه. تسديدي للكرة، من كنت؟ 5 ثواني. نيجريدو. خلاص، كواريزما. برتغال. ما عرفت انتوا اول واحد. يا فالثاني انت هم راح جايبنا تعرفوه. بكالوريا. هم راح تعرفوه. والله ما ادري. عيني. يلا. جاهزين؟ إي. انا حققت 11 بطوله بالدوري الاسباني والايطالي. هو بس بذني الدوريات لعب؟ لا، لاعب غيرهن بس اول ذني محقق 11 بطوله. ذني حقق 11 بطولة. وإيطالي. يعني واحد لعب بذني الاثنين الدوريين ولعب له بنادي قوي المفروض حتى يحصل له 11 بطولة. زين. مبهم الموضوع بعد. زين، كمل سؤال. حول على السؤال الثاني. اعطينا غير سؤال عنه. على ال hint الثاني العفو. اني ما حققت اي بطوله ومنتخب بلدي. ما محقق اي بطولة ويا منتخب بلدي. لاعب حالي لو معتزل؟ حقق 11 بطوله وحالي معتزل. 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 هاي بس هاي المرة راح اعطيك هيك. يلا يلا. مو لازم يقول لنا شنو. زين اذا هو هذا hint راح احسبه، صار ثلاث hint ات. لا استنعت، بدي اقول لك بالبكالوريا جايبني. زين، 11 بطولة وش اسمه؟ مو معتزل. معتزل. انا دا افكر صار لي ساعة بالحالي. معتزل هاي اللي بقيت بيها، اريد السؤال اللي قبله، عيد لي السؤال اللي قبله. راح اعيد لك ال hint ات. اي، الاول اسباني وايطالي. 11 بطولة ما محقق ولا بطولة. لاعب معتزل. okay. هذا hint، ال hint الثاني انا حققت 11 بطولة بالدوري الايطالي والاسباني. زين. ال hint الثالث انا ما حققت اي بطولة ومنتخب بلدي. هسه ال hint الرابع، اول نادي ادربه هو النادي اللي لعبت به بايطاليا. اول نادي دربته هو نفس اللي لعب بيه بداياته. من اللي درب؟ تياجو موتا؟ لا. ال hint الخامس، انا فزت بدوري ابطال اوروبا 4 مرات. انشيلوتي. معتزل. صدق تحكي. هسه هو الخامس. انت ما يجاوب، هو ما يجاوب، يعني هسه hint الاخير المفروض. لا هسه هو ما يجاوب. عادي، هو عنده بعد وقت، عندنا بعد وقت، يفكر. عنده بعد عنده 15 ثانية، عنده 10 ثواني. فايز 4 مرات بالابطال. ايه. السادس لكم اثنينكم. لان هن بس 5، والسادس لكم اثنينكم. انا فزت بدوري الابطال ويا 3 اندية مختلفة. يلا 30 ثانية. والله عيب عليكم. دوري ابطال 3 اندية مختلفة. انزاجي؟ غلط. غلط. ما ماخذ دوري ابطال. باقي 8 ثواني مهيمن. ما دا يجي بالي اي واحد. ولا جبال. خلاص سيدورف. ايوه. منو درب زين؟ ميلان. لزمهم. ايه. راح على بالي على تياجو موتا. هذا دور بالايطاليين ورجع لي ورا. هذا حط ChatGPT بمخي. اكو هاي المناظر مال متى الجديدة. هاي تلبسها وش يحكي هو يعطيك الاجابة قبل. ايوه ايوه، سوي هذا بالفيسبوك سوي. إيه. اول حرف. غششونا شوية. اقول لك بس. شباب اللاعب الثالث شلعتوا قلبي. اول hint. معقول هيك اغبياء؟ يعني بس خلل بينا ولا غباء بالاخرين ما ادري. لا ولا يخالف. شباب اول hint، انا ما لعبت خارج بلدي. زين. ما طالع. يعني فكروا بلاعبين محليين بقوا بدورياتهم. بيها عراقي لو بس اوروبيات هيك. هذا السؤال ما بي عراقي. الفقرات كلها ما بي عراقي، ما بي محلي. اسكت. على ال hint على ال hint. يلا. ايه. خلصت 30 ثانية. زين يلا. ايه. اني سويت لي شركة فيفا تصميم خاص باللعبة، لان اني اختلف عن باقي لاعبين كرة القدم. تصميم خاص باللعبة؟ ايه. فيفا. ايه. اوقف خل اجيك. شنو سويت لي تصميم خاص باللعبة؟ شركة فيفا سوت لي تصميم خاص اللعبة. إيه؟ لان اني اختلف عن باقي لاعبين كرة القدم. سويت له style خاص. خلصت 30 ثانية. ايه. ما طالع وفي. اني مثلت اكثر من 8 اندية بمسيرتي. وما طالع من بلده. ما طالع من بلده. اي. ومو ما نزل معتزل لو حاليا معتزل. بعد ماكو هذا السؤال. العفو العفو. لان انا اجيب بس معتزلين. هلا هلا المحنك. قولوا من البداية وفض مالات. زين. خلصت 30 ثانية. زين. فترة تألقي هذا الرابع. okay. فترة تألقي كانت تحت قيادة مدرب اسباني وكانت افضل 3 مواسم بمسيرتي. خلصت 30 ثانية. هسه ال hint الخامس. بس ركزوا بيه، المفروض تجيبوه هسه. عندي اكثر من 100 هدف بالدوري الانجليزي. عيني كالعادة ما جبتوها. ال hint الاخير هذا يعني ما اعرف شو احكي والله، يعني حكي ما اقدر اقوله. تفضل. انا طولي مترتين وواحد. كراش. الحمد لله والشكر. انا سالك اياه من كنا نلعب بالايباد. الحمد لله منو والشكر. تحت يا مدرب اسباني؟ رافائيل بينيتيز. والله عرفت، قلت هذا لو بينيتيز لو جوارديولا. والعباس ما عرفت لعب. انا صفاني زين. مدربين بالاسباني وبانجلترا. هاي اول مرة تجاوبون بهاي الفقره. 1-0. 1-0 المهيمن. ده انا حاشرك. ده انا اللي هتشط. يا عيني اعطينا السؤال. لا فكت الشبسه. يمي. إيه. ابو عابد انا بابا. اللاعب الرابع. يلا. اني احترفت بقاره اسيا واوروبا. زين. حلو. اكيد ما تجيبوه. هوبا. بس هوبا. قاف ما جبته. لا، هوبا هوبا. انا ما اقدر اعطيك اسم، بس يروح علي. صح، والله تفتهم. ذيك ال hint الثاني، عندي اكثر من 120 مباراة مع منتخب بلدي. جبالي واحد بس ما اريد اقوله. والله انا من جبالي. علي رضا الايراني. اسكت اسكت. هذا سؤال داخلية يا. اسكت اسكت احسن لك. سؤال داخلي. يجوز يجيبه مهيمن، يجوز هذا ال hint الثالث. جيبه. جيبه جيبه. ال hint الثالث، إيه. تم اختياري من افضل 10 لاعبين بقاره اسيا سنة 2008. بارك جيسون. كافي، ايش بتقول لي منين تجيب هالاسامي؟ عيد السؤال، شنو السؤال؟ اسيوي. اني تم اختياري العفو من افضل 10 لاعبين بقاره اسيا سنة 2008، واصلا هالمعلومه ما راح تستفاد من عندها، انت اصلا ما عندك اي علم باسيا. انا اسف. شو يحكي عليه؟ يجي مكانك. عبانا يجيبه. جيبه. اسيوي. لا تغمز. اخذ. بين كاميرا يعني حيكشفني. المفروض يلا. المفروض هذا ال hint راح يجيبه مهيمن. انا قلت غلط ما عندي. اي هو يعني المفروض ان انت راح تعرف اللاعب. ايه. انا فزت بالدوري السعودي مرة واحدة بمسيرتي. ما اعرف انا ولا باوع ولا واصل لهم. جمهورنا نعتذر، يعني الولد شوية ال IQ عندهم تعبان. فاز بالدوري السعودي مرة. بس مو شرط سعودي. شباب خلصت 30 ثانية. هسه ال hint الخامس. زين. انا محقق لقب واحد مع منتخب بلدي. نشأت اكرم؟ صح. شلون جابه؟ لعب بالدوري السعودي شباب ونصر اخذ دوري يعني. ما فاز اعرف عن مهيمن، ذولي. فاز مهيمن بهاي الفقرة. شنو هاي؟ يموت على نشأت. اي موت إيه، حتى صوته معلقه. والله قلت زين. والله. اقول لكم من فاز باول وحده؟ هو واحد. زين والله الله يحبنا. شباب هسه وصلنا للفقرة الأخيرة. اي. بدون تفكير. راح اسالكم سؤال سريع ونشوف منو يبدي. زين. اي. منو هداف دوري ابطال اوروبا التاريخي؟ شنو؟ يابا خلينا جاوب نسمع. جاوب، انت شنو جاوب. ما سمعته. ابطال التاريخ. ما كملت هو جاوب. تاريخي. عنده فراسه. لا مو فراسه، هاي اكو ظاهر. ايه ورا الكاميرا اكو سوالف. محسوبيات على قول حميد. مهيمن تريد تبدي انت لو علاوي؟ اخ. العفو الخسران مدلل. هلا وسهلا. ابدي. شنو جنسية اللاعب برباتوف؟ بيرباتوف. اعبر. نادي فيوتشر بيا دوري يلعب؟ فيوتشر سويدي. غلط. ريال مدريد حقق دوري الابطال 15 مرة، صح لو غلط؟ صح. كم عدد فصول السنة؟ 4. منو فاز بكأس العالم 2006؟ 2006 البرازيل. غلط. نهائي كأس العالم 2010 كان بين اسبانيا ومنو؟ نهائي هولندا. صح. نادي مثله ابراهيموفيتش. اي نادي؟ اي نادي؟ اي سي ميلان. صح. انطيني نادي من الدوري الروسي. زينت. صح. كم مرة فازت المانيا بكأس العالم؟ 3 4 4. غلط، اول سؤال غلط. شنو جنسية اللاعب قدوس؟ قدوس غاني. صح. يا موسم حقق ليستر سيتي دوري المعجزة؟ 2000 تعطيني 2000 16 17. غلط، 15 16. منو فاز بأمم أوروبا سنة 2004؟ اليونان. صح. نادي نهضة بركان بيا دوري يلعب؟ نهضة بركان، نهضة بركان باص. شنو جنسية اللاعب فيديتش؟ فيديتش صربي. خلصت. بس انا اعرف. علي اضحك. ما منتبه علي، انا مندمج. وهذا بابا علي متندم على كل سؤال اقوله. كلنا نعرف مع سلسلة حتجي. مهيمن، جاهز؟ اي. يلا ابدي. اسبانيا محقق كاس العالم مرتين، صح لو غلط؟ مرة غلط. شنو بابا؟ صح لو غلط. صح لو غلط؟ صح لو غلط؟ غلط. صح. العراق يقع بأي قارة؟ ماشي. صح. منو فاز بأمم اوروبا 2016؟ فرنسا، البرتغال. اول جواب فرنسا، يعني غلط. نهائي كاس العالم 2002 بين البرازيل و 2002 برازيل والمانيا. صح. نادي ممثلة هوندا الياباني. اي سي ميلان. صح. انطيني نادي من الدوري الاردني. الفيصلي. صح. شنو جنسية اللاعب ماريانو ابو الريال؟ اسبانيا. دومينيكي، غلط. منو فاز بكاس اسيا 2015؟ 15 اسيا استراليا. صح. مايكل اوين مثل نادي نيوكاسل، صح لو غلط؟ غلط. صح. شنو جنسية اللاعب مختريان؟ مختريان ارميني. صح. نادي بتروجيت بيا دوري يلعب؟ مصري. صح. مانشستر يونايتد محقق دوري الابطال مرتين، صح لو غلط؟ ابطال مرتين يونايتد. غلط. صح، يعني هو ثلاث مرات، يعني جواب صحيح، اي. كذابين اكو كل شيء، مثل صناديق الاقتراع، ارجع للفار. زين شباب، الجولة الثانية، مهيمن انت تبدي. زين. جاهز؟ جاهز؟ إيه. يلا، من فاز بالدوري الاسباني موسم 2005 2006؟ فالنسيا. غلط، برشلونة. نهائي كاس الخليج 2023 كان بين عمان 23. اي، بين عمان ومنو؟ البحرين. العراق. غلط. نادي شنك عليه؟ نادي مثله حاتم بن عرفه. نيوكاسل. صح. انطيني نادي من الدوري البلجيكي. انتروتويد. غلط. كم مرة سجل رونالدو الظاهرة بنهائي كاس العالم؟ مره. مرتين على المانيا. سامي خضيره اصله تونسي، صح لو غلط؟ اصله تونسي. اي. غلط. اصله تونسي، يعني صحيح. منو فاز بالدوري الانجليزي موسم 2021 2022؟ 21 22 ليفربول. غلط، مانشستر سيتي. نادي مثله ريفالدو. برشلونه. صح. منو فاز بأمم افريقيا سنة 2010؟ مصر. صح. شنو جنسية اللاعب عادل تعربت؟ عادل تعرابت فرنسي. غلط، مغربي. نادي الصفاء بيا دوري يلعب؟ صفاء. صفاء لا. خلص. صفاء. خلص، خلص الوقت، خلص الوقت، خلص الوقت، خلص الوقت، خلص اقول الوقت. لك عادل تعرابت مغربي. فرنسي، عنده جنسية. لا، مغربي مغربي. جاهز؟ يلا. العراق محقق كاس الخليج اربع مرات، صح لو غلط؟ غلط. صح. منو فاز بدوري ابطال اوروبا سنة 2004؟ دوري ابطال اوروبا 2004 بورتو. صح. نهائي امم اوروبا 2000 بين فرنسا و نهائي اوروبا 2000 بين فرنسا، برتغال. غلط، ايطاليا. نادي مثله قصي منير. قصي منير، بغداد. غلط. نادي من الدوري السوداني. لا، شنو، عبر. اعطيني نادي من الدوري السوداني. عبر، عبر. عبر ما تعبر. كم مرة فاز صلاح بافضل لاعب بالدوري الانجليزي؟ ثلاثة. صح. نادي من الدوري السعودي. نصر. حلو. باريس حقق الدوري الفرنسي موسم 2020 21، صح لو غلط؟ 20 21، صح. غلط، ليل. من حقق الدوري العراقي موسم 2022 2023؟ شرطة. صح. نادي مثله على فيكتور فالديز. برشلونة. صح. نادي، انطي نادي من الدوري المصري عدا الزمالك والاهلي. بيراميدز. صح. نهائي كاس اسيا 2019 كان بين قطر ومنو؟ كاس منو؟ اسيا، امم اسيا. كاس اسيا بين، إيه. بين قطر. بين قطر ومنو النهائي؟ السعودية. غلط، اليابان. خلصت. ما اعرف عربي، كل شيء عربي ما اعرف. انت كسل. لك عربي كل شيء ما اعرف. لك انا دا اقول لك، دا ارد لك، هذا قصيم هذا قطر غلط. لعب. شو مدري قصي منير وين لعب انا. شباب، هاي الحلقة كل بين اسبوعين ننزلها، مو ما تشوفوها، هم راح يطلع حلقة لكم شريط جديدة. السبسكرايبات وحساباتنا، وما اوصيكم like وتعليق حلو وشيرات من فدوى وجه حموستي، جاينا من كركوك اليوم منورنا هو هلا زيد حموس. العتابي، هذا اليوم يمنا بالاستوديو. هلا. طلع والديكم. شكرا جزيلا، مع السلامة.